Après ما صاوبنا le compte ديالنا، اول حاجة كطلع لينا هاد notification هادي، كتقول لك مرحبا بك، خاصك تكريي le first business ديالك ولا اول business ديالك. كنجيو كنكليكيو على create my business. هنا بطبيعة الحال خصني نفكركم ان هنا عندنا l'application فيها كاع les langues. بغيتي تكريي business اللي هي بوتيك، و chaque vendeur عنده الحق في خمسة ديال les boutiques. كتجي كتقدر دير اللوغو ديال la boutique ديالك من هنايا، وهنايا كتجي كتحط مثلا par exemple كتحط واحد السمية ديال la boutique، مثلا boutique 01 par exemple. المهم السمية خص تكون unique وما تكونش فيها majuscules و des caractères اللي هما spécial. صافي، كنديرو e-commerce. عندك un site web بغيتي تزيدو هنايا، كتزيدو هنايا وكدير suivant. هنا كتحط le numéro ديال le business ديالك، par exemple نحطو 06 33 34 35. المهم اي numéro، ال numéro اللي كيصونيو عليك الناس، حيت هذا ال numéro هذا هو اللي غيكون في ال ticket ديال les colis ديالك. هنا كنختاروا la ville ديال ال business وكنديرو l'adresse. L'adresse هذا كنحتاجوه في ال ramassage الا خلينا هاد l'option هذا cochée. الا حيدناه كنديرو l'adresse ديال ال ramassage اللي بغينا يبقى يجينا فيه ال ramasseur باش ياخذ من عندنا ال ramassage، le nom ديال le contact والسيد اللي غادي يعطيه ال ramassage. الا كانوا نفسهم كناخذوا هذا، مثلا adresse 01 par exemple. Le code postal optionnel، ماشي مشكل. كنجيو وكيكونوا عندنا جوج ديال les services actifs par défaut: le service ديال livraison ديال les colis normal، وعندنا la gestion ديال les entrepôts اللي هما عندنا هنايا. كنقدروا نزيدو inventaire، كنحطو un stock عند الشركة ديالنا ديال تارديكس، وحنا كنتكلفوا لكم ب l'envoi وال préparation ديال les commandes ديالكم، وكتوصلوا ان شاء الله بالارباح ديالكم. صافي، كندير créer une boutique. Voilà، هنايا دابا تكريات ليا la boutique.